بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله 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 ما شاء الله الله ما شاء الله. نعم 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 نعم. يا عيني عليك، يا عيني عليك. طيب طيب طيب.